وهذا المقطوش هون مين؟ سألتك مين شباب؟ والله صدقوني ما عرفته منيح، بس أنا لازم أعرفه، لازم. سيدي ما بيستاهل تشغلوا حالكم فيه، ما بيستاهل. وليش ما بيستاهل بقى؟ لأنه بصراحة سيدي هذا النص زلمة ما بينخاف منه. نص زلمة؟ ها؟ لك فعلا فعلا نص زلمة، هي عجبتني منك، فعلا نص زلمة. شو؟